بالنسبة للمحل متواجد بشارع ضفاف، حي المرس، تيكيوين، اكادير. غادي يكونوا فيه عروض كثيرة واثمنه جد مناسبه، وغادي نحاول نشارك معكم اليوم البعض من العروض. ازول ايتما ديستما تينسيوينو هنا الخير بركات، مرحبا بكم غير المحل الجديد ان شاء الله اللي موسم دار الزرابي اللي لنا شارع ضفاف غا خفاضيصه شايره انزكان. بركات مرحبا بكم. ها اسم المحل انزر سي بوجمعه ان شاء الله هذا غيشرح المسائل. شكون الا العرض صباح، الا العرض صباحي السيمانه الا العرض سي بوجمعه. السلام عليكم سي ابراهيم عبد العزيز، مرحبا سي عبد الرحيم. بالنسبة لسي عبد الرحيم العرض ان شاء الله صباح ان شاء الله مع 5 كبار ان شاء الله الا العرض فولكين. بالنسبة للمخده كيسا سنة les marques تلا médical تلا deuxième، المهم اللي يفكر ربي الخير. وبالنسبة للمضربه تلا ال première تلا deuxième، المهم ال garantie تلا 12 عام 8 سنين، المهم يفكر ربي الحمد لله الخير صباح ان شاء الله. وبالنسبة للزرابه الايتما الزرابي كيسين الثمن خيال ان شاء الله مده اسبوع مده السيمانة ان شاء الله الا الثمن فولكين من الصباح ان شاء الله من السبت للسبت ان شاء الله. الا بالنسبة ل la moquette اريد ان شاء الله من 70 درهم، 70 درهم la moquette ان شاء الله. زيد هذا يتما تزرم مرحبا. يعني دانا la moquette الحرير تركيا ريسكال 150 درهم. اللهم بارك يفكر ربي الخير كيس اللوينات التشكيلات اللهم بارك. الا سميتو الزرابتين الزريتين ديال الزريتين الا سميتو anti-tache، الا anti-tache كيس اللوانس. الا tapis كوزينه، tapis cuisine كيس اللوان التشكيلات اللهم بارك بارك الله ربي الخير سي عبد الرحيم. وبالنسبة pièces اللي دارنا غا الزربيات اللي دارنا غا الزربيه الحمد لله كيس. زيد السي حسن زيد زيد. لا كيس المشعره، لا كيس المحفرات، لا كيس الصوفا. هاد التسكيره سيدي ختا 450 درهم برومو اللهم بارك. ايتما الا دار ال moquette يلاه كيسين الثمن فولكين باهره. هادي كانت ال moquette المشعر، ال moquette المشعر اريسكار وغاد 119 درهم الا كيس الوان. الا دارنا التشكيلات ديالنا بالنسبة سميتو الشيك المشعر ثاني تاع première فوق تبارك الله اريسكار الثمن فولكين ان شاء الله ابتداء من يوم السبت ان شاء الله غدا حتى السبت الديوان ان شاء الله يجيز البرومو. بالنسبة للزرابي تما كيسا دار غا l'anti-tache تسكار ابتداء من 99 درهم المتر اللهم بارك. المهم يتما نضرب البيسخ الامور. مرحبا بكم ان شاء الله السبت مع 5 تبقى الصباح ان شاء الله. شكرا سي الجمعة صباح كاس كحضر بوم السي بوجمعه ايت ما طنيب دكان بركات مرحبا بكم المحلات الدراري الفولكين قال الله يعمرها دار ورد يسندح لهم كلشي تنمير النون بركات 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 صباح مع 5 الافتتاح يحفظ ربي. تحياتي للاخوان الاخوات، شكرا حفظ ربي. مرحبا بكم دار الزرابي. السلام عليكم السي حسن، مرحبا تحياتي. اييه السي عمر، ها يقول لي السلام عليكم ناس اكادير، مرحبا بكم في افتتاح محل دار زرابي ضفاف اللي غادي يكون نهار السبت ان شاء الله. بالنسبة للمحل متواجد بشارع ضفاف، حي المرس، تيكيوين، اكادير. غادي يكونوا فيه عروض كثيرة واثمنه جد مناسبه، وغادي نحاول نشارك معكم اليوم البعض من العروض. واكيد الناس اللي كيعجبهم الجيرفليكس يديروه في بيت النعاس اولا بيت ديال الدراري الصغار، الثمن ديالو كيبدا من 75 درهم. هذا الموديل اللي الثمن ديالو ابتداء من 70 درهم المتر. كاين هذا الموديل هذا اللي كيبقى الثمن ديالو غير 119 درهم، وهادو اللوينات ديالو. وكاين هذا الموديل هذا زربيه موكيت حرير اللي الثمن ديالو كيبدا من 150 درهم. كاين هذا الموديل اللي فيه الالوان اللي الثمن ديالو كيبقى ب 180 درهم. وهنايا كاين tapis د الارض اللي كيتباع بالمترو، وكاينين وسايد اللي médical وسايد عاديين، الاثمنه جد مناسبه. وكاينين ماطلات حتى هما médical، كاين des couvre-lits على حسب الجهد ديال كل واحد فيكم. وهنايا كاينين les tapis ديال الدوش اللي ثمنهم 110 درهم، وهاد les tapis اللي هتشوفوا دابا دايرين 99 درهم فقط للمترو، وراهم anti-tache وفيهم موديلات بزاف والوان وشكيلات. اما هاد الموديل هذا داير غير 449 درهم فقط، وفيه حتى هو اللوينات والشكيلات. وحاولت نصور لكم باش تشوفوا ال qualité كيف دايرة. بالنسبة للعبار ديالهم راهم كبار، فيهم متر 60 على 32، يجيوكم في صالون اولا بيت الجلاس. واخر حاجة هاد ال tapis ديال الكوزينة اللي كيكونوا جوج غير 130 درهم.